إن علامة صحة الإيمان الحق هو الاستقامة عليه والثبات عليه. فالمستقيم على الإيمان الثابت على المبدأ السليم هو المؤمن حقا، لأن الله يقول: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا على الهدى فلم ينحرفوا يمنة ولا يسرى، لأن الإيمان حقا وقر في القلب وصدقه العمل. فالإيمان الحقيقي جعله يستقيم على هذا الدين، لا يرجع ولا يمل. وقد حذرنا الله من طريق أهل الكتاب قوله: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. فالمؤمن كلما طال أمده وكلما تقدم عمره ازداد رغبة بالخير وحبا للخير، فهو لا يسأم العبادة ولا يملها، بل هو ثابت عليها لكمال اليقين الجازم، يرجو أن يوافي الله على هذا العمل الصالح. قال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.